السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيت نحكي لكم واحد القصة صرات لي، بغيت نتقاسمها معكم. انا ما جاتنيش normal، وانتم مانيش عارف الا تجيكم normal ولا لا. هذه تتكلم على الثقه في النساء. حاشا ما نقولوش كاع النساء، بصح انا نحكي لكم وانتم شوفوا الخلاصه. اليوم كنت مهود للخدمه، مهود الصباح، الركبة شوية قليله. تريش ليك شغل شفت فيا واحد المراة شوية كبيره، تكون هكا نقول لك 45 ولا. انا ما نويت فيها والو، قلت بالك راها ركبه قليله ولا راها مقلقة ولا. ريت لها، كي ريت جات تركب من الرول. انا عندي الباب ما ينحلش، قلت لها الباب ما ينحلش، روحي للباب اللي من هيه ولا الباب تاع القدام. جات ركبت في القدام. انا من قلت لي ما نويتش فيها والو، قلت لها هذا الباب تاع القدام. جات ركبت، كي ركبت نشوف المراة شوية ماشي normal. تودي ما تخافيش، قلت لها انا ما قلت لها انا ركبتك في سبيل الله. قالت لي مناش نخاف؟ قالت لي ما عندي فاش نخاف، وقالتها لي بواحد la façon شوية ما تعجبش. المهم قلت لها تخافي ولا ربما راجلك ولا حاجة ولا، قلت لها déjà ما راناش باغيين المشاكل. قالت لي لا، انا ما عنديش الراجل. مراة كبيرة ما عندهاش الراجل. قلت لها كيش ما عندكش الراجل؟ قالت لي مات. مات؟ شحال عندك من اللي مات؟ قالت لي راه في واحد العام. المراة بدلت la façon de parler تاعها، ولات تهضر شوية تاع. قالت لي انا في عمري 42. من la façon de parler تاعها فهمت باللي كيما حنا نقولوا المراة ماشي كيما انا كنت حاسبها كبيرة وشيبانيه ومنا، لا عادة شوية صغيره. قلت لها باش مات؟ قالت لي مرض بال cancer. قالت لي ماشي زواجي الاول، قالت لي كنت déjà متزوجة قبله واحد وجبت معاه دراري. سما تزوجت الاول وطلقت معاه وجابت معاه دراري، ودوك الدراري خلاتهم لعند جداتهم تربيهم، وعاود زوجت هذا الزوج. قالت لي بصح ديته شويه، ديته كبير. قلت لها ليا شحال؟ قالت لي في عمرها 60. قلت لها كي مات كان في عمرها 60. قلت لها شحال بيناتكم عشرة؟ قالت لي عشرة تقريبا 20 عام. قلت لها مالك داك ما كانش كبير، داك في عمرك 40، كان في عمرها 40. قلت لها انت عقلتي ملي كان في عمرها 60، ما عقلتيش ملي كان في عمرها 40 يعني. وباغيه تعاود تزيد تتزوجها، عينها تزيد تتزوج الثالث. يعني انا واش هي اللي كنت نسمعها ملي كنت صغير ولا، بصح كتجيني normal. دروك انا فاش استغربت باللي المراة قادر تبدا حياتها مع واحد، بصح النهاية مش عارف معاه تكملها. والزوج ها هو دا قالت لك قلشني، زعما هي بروحها قالت تحكي، قالت لك قلشني. يعني ها هو دا كان يخدم ويتعب ومنا، وبالك الهم نتاعها هو اللي قبضه به ال cancer، هو مكتوب الله. الا فما قعدتش حتى عامين ولا 3 سنين ولا. وكان يقولوا باللي زعما صغيره، قال صغيرة راها باغية تتزوج ولا منها ولا الفتنة ولا. مراة كبيرة عندها اولادها ما صبرتش عليه حتى يبرد في قلب في قبره. عام راها تهضر مع الرجال.